عبالكم jamais شفت ناس منافقين كيما الجزائريين. دوك غاتكم راجلي، غاتكم انيس، دوك غاتكم انيس، وحده مشوكيه، وحده تحاسب فيا، وحده منا تخش ديت لكم رجالكم على بال. فهموني فهموني، لغات شوكات. انا تشوكيتي فضيحة واني في الحرام، مش فاش تشوكيتي فاش. ماشي نديرو live ونقصرو ولا انا راني مشوكيه فيكم، ماشي نتوما اللي تتشوكاو فيا. هي في الحقيقة أنا غلطت، normalement كل ما نجي حندير حاجة نشاوركم وناخذ رايكم وانتوما اللي ديسيديو في بلاصتي، وأنا نقول لكم غير أنعم ومعليش. سمحوا لي بزاف بزاف parce que ما كنتش على بالي بلي أنا ملك ديالكم وانتوما اللي تتحكموا فيا كيما نحب ونمشي على رايكم انتوما، parce que دوك أنا هكا راهي تلفت لي، نص يقول لي هاك ونص يقول لي هاك، دوك أنا اللي راني مشوكية. سمحوا لي بزاف، وكما يقول لك مازال الوقت، نقدر نبدل رايي، نقدر ندير بزاف امورات، دوك نولي نمشي على حسابكم نتوما. واحدة تبدلوا رجال كي تقاشر، الاخرى ديتو كاع رجال ما صحنا والو، الاخرى مشوكيه، الاخرى منا، الاخرى عهده الثالثة، وحيده اللي jamais كانت وحيده، هذه oui هذه je valide. يا اختي مزية رزقي يمدو ربي، ما تمدوش نتوما، مزية الرزق يمدو ربي، مزية. ياك انا مانيش دايرة بيكم وما ديتلكمش رجالكم وما رانيش نحكي لكم حياتي، نتوما راكم تجبدوا تحوسوا على حياتي وتحبوا تدخلوا روحكم في حياتي وديسيديو في بلاصتي. خطونا سبحان الله، انا ما نجاوبش، انا ما نقول لا كاينه منها لا ما كاين منها، فهموها كيما بغيتو كيما جاتكم في راسكم هذيك هي، المهم ما ديتلكمش رجالكم. هنا تحبس حاجة واحدة اخرى صحتي. شوفوا اللي تزيد تبعتني تسمع يماها باباها خوتها خوها تسمعهم كاع هكا، دي حاجة الاولى. حاجة deuxième ما دخلكمش فيا، نريح مع راجلي الاول، نريح مع راجلي ال deuxième، نعاود الزواج، نطلق، نجيب دراري، نديرهم كاع، ما كان ما دخلكم فيا، ما كان ما دخلكم فيا. هكا تحبس هنا بيني وبينكم، انستغرام les bons plans خدمة c'est bon، ما ندخل في حياتكم ندخلوا في حياتي، وكل واحد ربي يسهل عليه، وفي ال privé كل وحده نريبوندي لها على حسب التربية ديالها. بالنسبة les chaînes télévision ماذا بكم ما تزيدوش تعرضوني parce que ما نجيش، حبست التلفزيون، انا مانيش حابة نجوز، ما نسحقش، ماشي كي تلحق عيد رمضان مولود تتفكروني هكا، ومن بعد كي هكا كاش عفسه ما نكونش مليحة ولا تسمعوا عليا كاش خبر ولا تحبوا ديروا ال buzz وتحبوا تهضروا فيا وديروا صوالح، منهم قناة النهار قناة العار. تحبس هنا ماذا بكم ما تزيدوش تعيطوا في الصالون، ما تزيدوش تعيطوا للخدمة تاعي ال deuxième، ما تعيطوش، ما نجيش، انا قلتها لكم هنا direct، ما نجيش، ما نسحقش نجي، ما نجيش. شوفوا هادو جدد اللي راهم حابين يبانوا، عاونوهم وعرضوهم وبينوهم، انا ما نسحقش نجي، بدراهم تخلصوني وما نجيش. و même les influenceuses اللي راهم يتبعوا فيا هنا، نتمنى ديروا القلب وكي يعرضوكم ما تزيدوش تروحوا، راكم شفتوا برك دو البارح واش كانوا يهضروا فينا، حنا فينا وفينا وفينا، ومن بعد نهار اللي يحبوا يبانوا يعرضونا، ما تروحوش من الاخر، خليهم يعرضوا الناس النظيفة والناس الفاميليا، حنا ماشي ناس فاميليا. سلام، واش راكم الزينات؟ انا لاباس. في عينيا normalement فقتولي، ما عنديش بزاف من les notes، كنت راقده. اليوم جوزت journée بزاف chargée، après دخلت للدار ميته ميته بالعيا، رقدت direct، ما عنديش بزاف من les notes، ودوك راني حنمد وقت لولادي، راني حنخرجهم تعشاو، نخرجهم يلعبوا. ربي يحفظك. Alors قبل ما نخرج البنات حبيت نعاود نهضر لكم على déo intime هديه اللي راني نستعملها تاع Lady Fresh، هديه اللي تندار في les zones intimes، تندار هذه في la zone intime في المنطقة الحميمية، بصح انا نستعملها comme même déodorant tellement بنينه بزاف هايلة. هذه مليحة بزاف، ما تحكمكمش الحكة البنات، ما عندهاش هذاك الطالك هذاك اللي شغل البيوضيه ديك تقعد لكم في le corps ديالكم ولا. ومليح نقاوه كما يقول لك الواحد، كما ينقي المظهر الخارجي لازم ينقي المظهر الداخلي، و surtout النساء اللي مزوجين، النساء اللي يتعرضوا للتعرق بزاف ما بين فخادهم. هذه normalement كامل تكون عندنا حنا les filles، ماشي سما لازم تكوني مزوجه ولا لازم كامل حنا تكون عندنا. ديريها في المظهر الخارجي ولا ديريها في وسط فخادك ولا تواسيها. À chaque fois نهضر لكم عليها بزاف يجيني retour شباب عليها، وتعرفوها كامل غنية عن تعريف، راهي دايرة ال buzz في le marché algérien، même les matières premières تاعها français بزاف هايلة، عندهم plusieurs senteurs، mais انا هذه ال préférée تاعي. هذه شفتوني نهضر لكم بزاف عليها، mais عندي في الدار زوج واحد اخرين، عندي bleu و rose تاني، même ال bleu تاني شابه، ريحتها بزاف هي ريحه النقاوه. هذه لازم كامل تكون عندنا les filles، هذه مضادة للتعرق، وزيد تاني فيها ريحه بزاف شابه، راح تغلق لك، راح تحبس لك التعرق، surtout النساء اللي قلت لكم يعرقوا بزاف. تاني تخلي لك ريحه نقية وما دير لك ni l'allergie ni دير لك infection ni دير لك الحكة ni دير لك والو. و surtout البنات اللي رايحين يتزوجوا ولا المزوجين ننصحكم بها البنات، même تاني البنات اللي قراو في la fac اللي تكونوا في la période ولا هذه.